بطلت اتجننت ولا ليه؟ انا ما اقدرش اقول الكلام ده يا حاج عشان خاطري. اعمل اللي انا بقولك عليه. استغفر الله العظيم ربنا، ما اقدرش اكذب اخش النار كده. ما انت لو ما قلتش يا حاج ان انا كنت معاك هيشكوا فيا، وساعتها انا اللي هلبسها، وانا ماليش ذنب في اي حاجه. لا ايه مالكش ذنب؟ لا ايه ده يا حاج، تشك فيا؟ لا انا بصراحه ما اقدرش اشك فيك ابدا، بس انت الكلام اللي انت بتقوله ده والحركات دي برضو تخليني برضو اشك فيك. طب ورحمه امي؟ لا لا، حلف لي بحاجه تخليني اصدقك، ما تزودش الشك من ناحيتك. ان شاء الله عدمك لو ده حصل. انت كده بتفول في وشي وده مش صح بعد برضو. الشر يا حاج ما اقصدش. طب احلف لك بيه طيب ان انا بريء. طب لما انت بريء قوي كده ما تقول الكلام ده للحكومه بدل الهاري والنكت ده. ما ينفعش. ليه بقى؟ ان شاء الله الله ستار حليم. ايوه ونعم بالله. بل ايه، انا كنت مع واحده عيلتها لابش. لا حول ولا قوه الا بالله. والنيابه لو عرفت حاجه زي كده هتقول لعيلتها. لا حول ولا قوه الا بالله. مش هيسيبوني والدم هيطرطش وهيبقى للركب. استغفر الله العظيم. يرضيك انت نموت انا كده في طيس؟ في احد؟ طب بص لي كده ليه؟ يقلق من ظهر العالم فاسد. ماشي انا مش فاهم، بس انت جبت الكلام ده منين؟ من الشقه اللي جنبنا. استغفر الله العظيم ربنا يهديك يا ابني. والنبي يا حاج ما تبيعنيش، ده انا حبيبك. بس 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 اهو عشان خاطري. ايه؟ عشان خاطري ما تبيعنيش. ما انت يعني انا بعمل كده عشان حاجه، عشان اربيك شويه. انا اتربيت يا حاج عشان تتعلم القيم. انا تحت رجلك خلاص بقى، ما تزلنيش يا حاج والنبي. سامحه يا رب.